يتربع على شاطئ عروس المدن التونسية شاهد على تاريخ تونس. تعاقب عليه 7 رؤساء تونسيين، أحدهم لم تدم فترة حكمه سوى 24 ساعة. قصر قرطاج صرح عظيم. مقر العمل الرسمي والإقامة لرئيس الجمهورية التونسية يطل على شاطئ مدينة قرطاج الأثرية في الضاحية الشمالية لتونس العاصمة. تجسد هندسته المعمارية ومواد بنائه وزخرفته ومحتوياته ما شهدته تونس من محطات تاريخية وحضارات تعاقبت على أرضها، وأسهمت في إثراء وتنوع رصيدها الثقافي والتراثي والمعماري. مكان القصر كان يوجد في البداية مقرا لإقامة المقيم العام للحكومة التونسية، وهو الموظف الفرنسي المكلف بمراقبة وزراء حكومة باي تونس خلال فترة الحماية الفرنسية. وكلمة باي مفردة تركية تعني السيد أو الأمير. وبعد استقلال تونس اختار الحبيب بورقيبة، وهو أول رئيس للجمهورية التونسية، اختار المكان لإقامة قصر قرطاج واختياره مقرا لإقامة رؤساء تونس عوض قصر السعادة في مدينة المرسى قرب العاصمة. وبالفعل بعد الاستقلال شيد بورقيبة القصر ليتماشى مع ذوقه وتطلعاته، وقد كلف بمهمة تشييد القصر المعماري اليهودي الفرنسي التونسي أوليفيه كليمون كاكوب، الذي بناه على 3 مراحل من الفترة الممتدة بين عامي 1960 و 1969 على طراز العمارة العربية الأندلسية، ليغطي القصر مساحة بين 38 و 40 هكتارا. من الداخل تكون قصر قرطاج من 4 أقسام: المبنى المركزي، وجناح خاص به شقتان، ومبنى للأمن الرئاسي، ومبنيين آخرين للخدمات العامة والمشتركة والإدارية والمالية. كذلك يضم القصر أيضا نافورة الألف جرار، وهي موقع أثري روماني اكتشفه لويس كارتون في الفترة بين عامي 1919 و 1920، وكانت النافورة موقعا سياحيا يزوره كل من يقصد المدينة الأثرية، إلا أنها حاليا غير متاحة للعموم نظرا لكونها تقع في القصر الرئاسي بقرطاج. كما يحتوي أيضا على الينبوع المتواجد من الفترة البونية، وتوجد معدات معقدة تعود إلى الحقبة الرومانية. كذلك يحتوي مجمع القصر الرئاسي على مقر إقامة سفير سويسرا في تونس، وهي بناية قدمها الرئيس بورقيبة للسفير بعد المحاولة الانقلابية ضده عام 1962، إضافة إلى عدة قاعات تحمل أسماء شخصيات تونسية لها مكانتها في تاريخ البلاد، منهم الحبيب بورقيبة وعبد العزيز الثعالبي وأبو القاسم الشابي. أيضا تقام الاستقبالات الرسمية في قاعة السفراء بالقصر، حيث تذهب الوفود للغرفة الزرقاء. كما يعمل في القصر حوالي 3000 شخص، الثلثين من الحرس الوطني التونسي وعملاء خدمة الأمن الرئاسي. تعاقب على القصر رؤساء تونس الذين شهد قصر قرطاج إقامتهم فيه منذ استقلال البلاد عن فرنسا عام 1956، وهم الحبيب بورقيبة أول رؤساء تونس الذي عينه البرلمان عام 1957 وحكم الدولة لمدة 30 عاما، وأثناء رئاسته استخدم القصر كمقر عمل وإقامة، وكانت عائلته تقيم به حتى انقلب عليه في 7 نوفمبر عام 1987 رئيس وزرائه آنذاك زين العابدين بن علي، والذي رفض استعمال مكتب سابقه نفسه فأعاد تهيئته، وكذلك هيأ مكتبا آخرا لزوجته ليلى الطرابلسي، واستعمل القصر للعمل فقط، بينما بدأ في بناء قصر آخر للإقامة وهو قصر السيد الظريف، لتقتصر فترة إقامته في قرطاج حتى استكمال بناء قصره الجديد. أقام خلالها بن علي وعائلته في الجناح الخاص. وعام 2011 بعد هروب بن علي من البلاد إثر اندلاع ثورة الياسمين التونسية، أعلن الوزير الأول محمد الغنوشي توليه صلاحيات رئيس الجمهورية بشكل مؤقت، وسكن قصر قرطاج، إلا أن إقامته لم تتجاوز 24 ساعة فقط.
وذلك بسبب عزله لعدم قانونية استلامه المنصب. ليتسلم المنصب رئيس مجلس النواب فؤاد المبزع رئيسا مؤقتا للبلاد، وينتقل إلى القصر حتى ديسمبر عام 2011 حين انتخب السيد المنصف المرزوقي رئيسا، وسكن قصر قرطاج 3 سنوات حيث انتهت ولايته في ديسمبر عام 2014، لينتخب بعده الرئيس الراحل الباجي قايد السبسي في 31 من ديسمبر عام 2014، وهو أول رئيس جمهورية تونسي منتخب عن طريق الاقتراع بعد ثورة 2011، وسكن القصر حتى وافته المنية في يوليو عام 2019، ليحل في القصر بعده الرئيس التونسي الحالي قيس سعيد الذي فاز بالانتخابات الرئاسية في 23 من أكتوبر عام 2019، وما يزال يسكن القصر حتى الآن. وبذلك يعد قصر قرطاج صرحا تونسيا عظيما، خاصة أنه يقع في مدينة قرطاج عروس البحر الساحرة التي تقف شاهدة على كل الحضارات التي مرت بتونس وتركت فيها نفحة من نفحاتها، من البونيقية والرومانية والفاندال والبيلاكروسية وحتى الحضارة العربية الإسلامية. فما رأيك بحكاية هذا الصرح العظيم؟